الو. الفيديو ده تكمله للفيديو اللي فات اللي كان عن وجع الركبه. الفيديو اللي فات كان عن وجع الركبه ريليتد السن. المره دي الوجع الركبه ريليتد للمكان الوجع. فوجع الركبه بيظهر يا اما قدام يا اما بالجنب اللي جوه يا اما الجنب اللي ورا يا اما من ورا الركبه. فخلينا نبدا باول حاجه. الوجع اللي بيجي من قدام بيبقى ناتج عن حاجه من الاربعه، يا اما حاجه اسمها اوسجوت شلاتر ديزيز، ده وجع، ده مرض بيجي للاطفال، يا اما حاجه اسمها جامبرز ني وده الناس اللي بتجري كتير او بتجامب كتير، وده وجع بيجي في الركبه من تحت الصابونه، يا اما حاجه اسمها باتيلو فيمورال بين سندروم وده وجع بيجي ناتج عن التهاب في الصابونه نفسها احتكاكها بعظمه الفخذ، يا اما اخر حاجه وهي انه يحصل خلع في الصابونه وده بيبقى غالبا نتيجه خبطه او اصابه. تاني حاجه الوجع اللي بيجي في الركبه من جوه وده اكتر حاجه مشهوره الناس بتشتكي منها، بيبقى ناتج عن اربع حاجات، يا اما قطع في الغضروف الداخلي، يا اما قطع او اصابه في الاربطه الداخليه، يا اما حاجه اسمها بيرسايتس ودي البرسه دي وجعها بيجي في الركبه من الجنب من تحت شويه، يا اما اخر حاجه اسمها ميديال بيليكا سندروم وده حاجه بتعمل وجع في الصابونه من الجنب جنب الصابونه على طول مش تحت. تالت حاجه الوجع اللي بيظهر في الركبه من الجنب اللي بره، ده يا اما قطع في الغضروف الخارجي يا اما حاجه في الاربطه الخارجيه يا اما وجع ناتج عن حاجه اسمها ايوتيبيال باند وده التهاب بيحصل فيها، وغالبا بيجي للناس اللي بتطلع سلالم كتير سواء بيتها في كذا دور او حد ساكن في دور عالي. اخر حاجه الوجع اللي بيظهر في الركبه من ورا وده اقل حاجه بتظهر او نادر قوي، بيبقى نتيجه حاجتين، يا اما اصابه في الرباط الخلفي ودي حاجه نادره جدا او حاجه اسمها بيكر سيلز ودي غالبا بتحصل للناس اللي سنها كبير او وزنها تقيل شويه.